هاي السلام عليكم يا خويا يا جماعة، صحة شريبتكم الناس الكل، صحة شريبتكم، ان شاء الله رمضانكم مبروك. كان الصوت ça va قولوا لي. اليوم عندنا live spécial شوية اليوم. اهلا منعم حلمي، شحوالك حلمي خويا ça va؟ هاي يا خويا تلموا يا جماعة، خلينا نبداو ال live نتاع اليوم. live في سهرية رمضانية، سهرية رمضانية على الجامعة التونسية للتنس. اليوم عندنا برشا حاجات باش نحكيوهم، فاللي عنده سؤال ولا عنده أي استفسار يتفضل معنا في les commentaires، يتفاعل معنا. عايش خويا حلمي، لك وحش يا خويا حلمي، ربي يبارك لك. خالد شنو حوالك خالد؟ سي هشام، صح سيدك سي هشام. باهي نبداو ال live تاع اليوم. ان شاء الله رمضانكم مبروك، صحة شريبتكم الناس الكل. هو لما حال رمضان شهر التسامح وشهر معناها واحد يرتاح فيها اعصابه، لكن احنا عندنا جامعة تونسية للتنس لا يفيد فيها لا رمضان ولا شعبان ولا صيام ولا فطار. عندنا جامعة تونسية للتنس تبارك الله، ما مش حتقدر تغمض عينيك. به في ال live تاع اليوم باش نكشفوا برشا حقائق ونرفعوا اللبس على برشا حاجات، نرفعوا اللبس على برشا حاجات، لأنه الحقيقة خير بألف مرة من الوهم المريح. احنا في التنس في تونس عايش في وهم، عايشين في وهم، ولكن confort، فيه شوية confort الوهم هذاك. اما كي نجبدوا الحقيقة ونشوفوا رواحنا في المراية ça fait mal. وهذا برشا ناس علاش يتقلقوا ساعات من كلامي والكل، لكن انا بيدي يقلقني لو الكلام، راني انا بيدي نحس على التنس في تونس، وماذا بينا عندنا احسن fédération وعندنا 10 كيما مالك الجزيري و10 كيما اونس جابر، امورنا بريقله، راني لا نعمل في live لا حتى شيء، لكن الواقع ماهوش هذا. سليم صح سريبتك سليم. باهي اول حاجة انا فرحان برشا بال performance اللي عملها معز الشرقي اليوم، يعطيه الصحة على le titre africain وال qualification les Jeux olympiques. فرحان لي هو على خاطر الوليد هذايا ضحى برشا على خاطر التنس، وعمره ما كانت عنده كتاف باش يلعب التنس، ونعرف les parents نتاعو خاصة بوه، وعمره ما مشى لل fédération، وعمره ما طلب حاجة بوه من ال fédération. وليد مغروم خدم على روحه malgré واللي زاد فرحني اكثر اللي جاته في الكبر، يعني معز شرقي presque توا 31 سنة عمره، classé في les 300 et quelques 310 320، يعني كي جاته حاجة كيما هكا في العمر هذاك تنجم تقول une récompense على les sacrifices اللي عملها الوليد هذايا على خاطر التنس، malgré ما عملش une grande carrière وما ربحش des grands tournois وما خلطش عمل معناها ال carrière نتاع مالك ولا خير من مالك ولا حتى اقل شوية. L'équipe اللي مشات لعبت ال Jeux africains فيها سي مالك الجزيري هو entraîneur، معاهم معز الشرقي، اسكندر المنصوري، وعزيز الواقع وعزيز دوغاز. مشاو لعبوا les Jeux africains اللي صار dernièrement في غانا، و les Jeux africains هذوما ils sont qualificatifs اللي يهز معناها يترشح هكا directement les Jeux olympiques. و félicitations لل double زاد دوغاز ومنصوري، سمعت كونه ترشحوا في ال double. لكن قبل ما نحكيو على les Jeux africains، شفنا في التصاور كونه l'équipe نتاع تونس مشاو لعبوا كان الاولاد. ولهنا نحب نسال سؤال، علاش بعثنا ولا ال fédération علاش بعثت كان l'équipe تاع الاولاد برك؟ علاش l'équipe نتاع البنات ما مشاتش شاركت؟ نحب نفهم. وطرحنا السؤال وحتى حد ما جاوبنا. شوية بعض الناس اللي مغرومين شوية بالتنس خرجوا لي على الفيسبوك، قالوا لي: سي ماهر، ما هو خاطر عندنا اونس جابر احنا مترشحه للالعاب الاولمبيه، هذاك علاش ما بعثناش احنا l'équipe تاع البنات. هما يتخمنوا وحدهم، حتى شيء officiel، fédération ما هبطت حتى شيء officiel. التوا لا جاوبونا officiellement علاش ما بعثوش البنات. كان بعثوش على خاطر عندنا انس، قولونا راهي انس مترشحه وراهي باش تلعب les Jeux olympiques، خاطر التوا ما ثم حتى confirmation. اونس جابر معناها عندها البرنامج نتاعها وعندها staff technique نتاعها، وان شاء الله بالمناسبة ان شاء الله ربي معاها، تتعدى période معناها صعيبة شوية ب les blessures و les mauvais résultats. وهو شكون قال لكم اليوم جابر معناها باش تلعب؟ كيما تنجم تلعب كيما تنجم ما تلعبش. كان لعبت يعطيها الصحه، وكان باش ال participation في Jeux olympiques elle va معناها confronter les objectifs نتاعها، هي مش باش تلعب وعندها الحق. برشا جوارات، فيدرير فما des Jeux olympiques راتيهم ما لعبهمش، جوكوفيتش كيف كيف، نادال كيف كيف. يعني c'est des joueurs de haut niveau عندهم les objectifs نتاعهم، ينجموا يختاروا في وقت معين ما يلعبش Jeux olympiques. لكن هذا نحكي جدلا، راني فرضا هما منين جابوا كونوا انس هي باش تلعب. ماذا بينا نطلب من الجامعة التونسية للتنس، puisque تعدى عزيز اسمه معز الشرقي لل Jeux olympiques، يعطيونا ال liste نتاع الجوارات اللي باش يلعبوا في ال Jeux olympiques officielle، واللي مش باش تعطيها لكم. باهي، نتعداو لل qualification تاع les Jeux تاع معز الشرقي في les Jeux africains. سي معز ترشح لل Jeux olympiques، bravo، félicitations، شو المشكل؟ اي ومن بعد بعد الترشح هذا شنو معناه؟ فتحنا افريقيا احنا؟ التنس في تونس ولا طياره؟ هي Jeux olympiques هذي كلهم les Jeux africains اللي les joueurs اللي لعبوا، البنات والولاد، كي تعجلهم في بعضهم الكلهم معناها ما يخرجوش شطر ملاعب نتاع تنس. معناها انت ماشي في بالك حتى كده خسر مثلا معز وتعدى هذا ال joueur بتاع زيمبابوي باش يمشي معناها يهز لنا médaille olympique في باريس؟ تي كلهم باش يمشي يشاركوا هما، كي البنات كي الاولاد. عندنا niveau احنا في l'Afrique باش نهزوا médaille olympique؟ تي احنا l'Afrique بركة عندنا يظهر لي واحد ما نعرفش كي من Sud-Afrique، يظهر لي عام 91 هزلنا médaille double، bronze ولا médaille argent، هكا هو. ويزيدك متبقى لا يتحرق. لا عمرنا Afrique كامل عمرنا ما جبنا médaille معناها اولمبيك للتنس. اونس في طنبكها ومالك الجزيري في طنبكو، كان يرجع مالك وعمره 19 سنة ويمشي يلعب les Jeux olympiques ما يسحب ما يجيبش médaille. تي جوكوفيتش ما هزاش، جوكوفيتش ما هز Jeux olympiques، فيدرير ما هز Jeux olympiques، هزها في ال double مع فابرينكا. باش يهزها معناها معز الشرقي ولا باش يهزها هذايا لوك ولا البنية ذي نتاع كينيا؟ يا ودي هديو هديو شويه، هديو. ايه نحن نلعبوا معناها توا كي ترشح معز الشرقي وترشحت البنية ذي نتاع كينيا، ان شاء الله تتعدى لما حالها هي بعيدة شوية في ال classement، معناها تفجع جوكوفيتش تفجع ونادال تفجع والكراز تفجع. ولا كي تعداو الاولاد في ال double، les deux paires نتاع ال double اللي في ال top 10 mondial تفجعوا. احنا ترشحنا لل Jeux olympiques، العبرة في المشاركه. نمشيو نشاركوا في les Jeux olympiques، نعملوا شوية shopping، نعملوا محواسه، نقيدوا ال présence ونروح. donc يعيشكم ما تغلطوش الناس. واذا كان هذايا انتم مفرحكم، معناها نحن تعدينا اي عادش بي سي، نحن ترشحنا les Jeux olympiques وفي حد ذاته انجاز. كان انت عندك هذا انجاز صح عليك، أنا بالنسبة لي انا مانيش انجاز. انا بالنسبة لي انا كيما هذوكم عباد خلقهم ربي واحنا عباد خلقنا ربي. ما ثماش علاش هما يمشوا يلعبوا على les médailles ويجيبوا les médailles واحنا نمشيو نشاركوا، ما ثماش علاش. بالنسبة لي انا هذا نعطي في راي. donc هذه حكاية ترشحنا Jeux olympiques و bravo ومش normal ودرا شنو، ما ثم حتى شيء. باش تمشي الناس باش تلعب، باش تمشي تشارك وتروح، لا ثم لا médaille ولا ثم شيء. ما جابهاش العيناوي، ما جابهاش ارازي، ما جابهاش كريم العالمي في طبك، وما جابهاش كوتزي la sud-africaine في طبكها، ما جابهاش اندرسون sud-africain في طبكو، باش يجيبوها معناها معز الشرقي وش اسمه اسكندر وعزيز دوغاز، مع كل احتراماتي لهم ويعطيهم الصحه، لكن بعاد برشا عن niveau. انا نعطي في رايي، الولاد هذوما ولادنا صحيح وضحاوا في التنس، لكن مستواهم بعيد ياسر على le niveau. مرة واحد قال لي: يا سي ماهر، يا اخي تو انت لعبت le niveau، لعبت انت joueur معناها ATP باش تحكي على دوغاز وتحكي على جزيري وتحكي على درشنوا؟ انا نعطي في رايي بالمستوى اللي وصلت له، انا لعبت له، وبالخبره نتاعي الصغيرة ك technicien، نعطي في رايي basé sur des bases solides. معناها نتفرج في الكراز، فرخ عمره 20 سنه، يشد ميدفيديف في انديان ويلز يعمل له هكاكا، ونشوف سوايتيك معناها كيفاش هز ال tournoi نتاع انديان ويلز، ونشوف معناها جوارتنا ذوما ونقول جماعتنا c'est des champions. On n'a pas des champions. احنا ولادنا ذوما c'est pas des champions، c'est des bons joueurs، c'est tout، لا اكثر ولا اقل. زاد باهي معاهم، راهو c'est des bons joueurs de tennis، ni plus ni moins. علاش هما غادي وشكون المسؤول؟ هذا مش موضوعي. تمشيو اسالوا المسؤولين اللي في الجامعه، قولوا لهم علاش الجوارات نتاعنا ما وصلوش. مانيش انا مسؤول عليهم. انا قاعد نوصف في situation نتاع التنس في تونس اليوم. وبربي OK، سي نزار بن عبد الله، مرحبا بك. طيب double، قال لي double ما ترشحوش les olympiques. OK، سامحوني، double معناها تعدى وكان جماعة اللي في simple. Donc هذايا رايي انا في الولاد نتاعنا وفي مستواهم في رياضة التنس، وان شاء الله ان شاء الله نكون غلط. او الحاجة الوحيدة اللي نتمنى فيها نكون انا فيها غلط هي الحاجة هذه. ان شاء الله يكذبوني وان شاء الله نطلع غلط، وان شاء الله يطلعوا يدخلوا في ال top 100 ويدخلوا في ال top 50 ويوريوني اللي هما عندهم le niveau، وانا نقول اللي هما ما عندهمش le niveau، ils sont très loin وكبروا في العمر. Donc وحتى ال politique بتاع ال fédération انا ضدها. راهو هذايا كل واحد ياخذ في budget ما عادش قداش، معناها نعرف لما حال ال chiffre، برشا فلوس قاعدين ياخذوا فيها، c'est كله c'est à revoir. انا à mon avis نتلاهوا بالصغار وبال les jeunes اكثر من تلهاو معناها بالهذوما. وحتى سي مالك الجزيري ماذا بيا يمشي يتلهى ب les juniors، يتلهى ب les cadets، يتلهى بالناس اللي داخله تلعب في les futurs، خير من اللي ماشي لي مع les joueurs هذوما في compétition africaine اللي ما عندها حتى poids في ال tennis mondial وما عندها حتى مغزى. كما قلت لكم، بعد في الاخر ترشحنا ولا ما ترشحناش، هي هي باش نمشيو ونروحوا معناها بخفي حنين. به، اللي عنده حاجة ينجم يتفاعل معايا راهو. واللي عنده راي اخر، اللي عنده راي اخر بخلاف الراي اللي نقول فيه هنا، يتفضل يقنعنا، يعطينا les arguments ويقنعنا. انا كي يجيب لك الكراز عمره 20 سنة ولا سوايتيك عمرها 22 سنة ولا البنية اللي ربحت اونج جابر هذيك عمرها 16 سنه، انا جوهرات تحكي عليهم؟ جوهرات شنو تحكي عليهم؟ جوهرات هذاك حد البيس وكاو. به، وهذا تقييمي، حتى تقييمي راهو معناها نستبعد ياسر كونه اي ملاعبي فيهم هذوما يخلط لل top 100. نرجعوا للبنات، نرجعوا للبنات. البنات نتاعنا علاش ما مشاوش لعبوا؟ اون جابر مترشحه مش مترشحه باش تلعب، اون جابر مش باش تلعب. علاش l'équipe نتاع البنات التوانسة ما مشاوش شاركوا في ال Jeux africains؟ ال Jeux africains هذيا شاركوا فيها 20 بلاد، 20 بلاد في التابلو نتاع البنات، 20 pays، 64 تابلو، 60، 64 joueuses، 64 بنيه لعبت في التابلو، ما ثم حتى تونسيه. وينهم البنات؟ يا رئيسة الجامعة، عندك 11 سنة في ال fédération، مش قلت لنا ال politique نتاعي باش تلهب ب les jeunes؟ عندك تو 11 سنة وباش تلهب بالبنات وعندي projet pour le tennis féminin وناناني ونانانا. وينهم les joueuses اللي حضرتهم يا مدام؟ وين؟ علاه ما شاركوش؟ تحب نقول لكم علاه ما شاركوش؟ مش على خاطر اونج جابر باش ترجع، خاطر انت كنت تنجم تهزهم صغارك ولا البنات هذوما يلعبوا حتى pour la participation، يربحوا expérience. مش لازم معناها يتعداو يترشحوا، حتى ما ترشحوش هما au moins تو الوليد الواقع مشى يلعب، حتى ما ترشحش، il a gagné une expérience. الوليد مازال صغير، مش مشكل، c'est pas grave le résultat. انت علاش ما هزيتش البنات نتاعنا شاركوا؟ Tout simplement خاطر ما عنديش بنات. يا ودي فضيحه، راهو فضيحه، تونس ما عندهاش بنات بعد اونج جابر سحرة بيتش شيراز البشري. توا البنية الثانية اللي classée بعد اونس شيراز البشري طاحت وكانت 980، دخلت قلت البارح نلقاها في الألف واش البنية، 1000 واش classée. وينهم البنات؟ وينهم الجوارات؟ شفتوا البنية نتاع كينيا عمرها 19 سنه، بنيه تعمل كيف، هزت ما ربحت المصرية اللي في ال top 50 mondial وعملت معناها surprise. ناس تخدم على رواحها، احنا dodo dodo. احنا بعد مالك وانس عملنا dodo، ضربنا النوم، ما بنينا حتى شيء. قعدنا نخدموا بال image تاع مالك وانس. مالك هكا بطل، انس جابر توا عادك بها عام، عامين، ثلاثه، توا تبطل لك التنس. هي شو باش نعمل بعد؟ شو باش نعملوا؟ يا ودي جاوبونا يا جامعه، يا fédération، يا مسؤولين، جاوبونا جاوبونا يا جماعة اللي في تونس. بالله نمشيو نشوفوا ال fédération هذيا موتى ولا حيين هذوما. يا ودي لا حياة لمن تنادي، نحكي وحدنا في الهواء. اخرجوا جاوبوا العباد، وينهم البنات؟ علاش ما عندناش بنات؟ علاش عندنا احسن بنيه classée 1000 واش؟ وين الاستراتيجية اللي عملتها؟ وين الخدمة اللي عملتها؟ وعلاش ما نجح؟ يا ودي اعطينا شو عملت، ما يسالش حتى ما نجحتش. ما يا سي ماهر فشلنا، اخرج وقول لنا شو عملت، كيفاش فشلت باش نصلحوا. يا سيدي اعطينا نبنيه ونصلحوا القدام. لا اله الا الله محمد رسول الله. غزالي واحد اخر مرة كلمني قال لي: سي ماهر، بربي علاش ما تتصلحوش مع مدام سلمى وتقعدوا مع بعضكم ونشوفوا terrain d'entente ودرا شنو؟ القرار مش عندنا نحن يا خوي، بارك الله فيك ويرحم والديك. راهو القرار مش عندنا نحن، القرار عند رئيسة الجامعة. هي normalement تلم les anciens joueurs، تلم les techniciens، تلم les parents، تلم les présidents des clubs وتعمل قاعدة كبيرة وتستدعى حتى مالك وتستدعى أنس ويصير un débat نخرجوا به ب une stratégie نتاع comment on peut prévoir le tennis tunisien 10 سنين، 20 سنة القدام. هي تعمل الشيء هذا، احنا باش نجيبوا العباد؟ هي مش مستعرفه بينا المراه، المراة مش مستعرفه بحتى حد، مستعرفه بسي بوشلاكه اللي خرب التنس توا عنده 20 سنة وكهو. ما مستعرفه بحتى حد، ما تحب تحكي مع حتى حد. مرحبا سي عادل، مرحبا بيك. Donc المراة هذيا مش مستعرفه بحتى واحد، ماهيش يعني مش نحن مطالبين pour faire l'action، c'est elle de faire معناها d'anticiper، وهي تعيط للعباد وتستدعى العباد. وشوفوا شو مشاكلنا توا. ايش باش تعمل هي؟ باش تركب على الحدث ومعز الشرقي ترشح لل Jeux olympiques ومش normal و fédération ناجحه. كله c'est du bluff، الكل وهم، ما ثم حتى منفعه. ال qualification نتاع Jeux olympiques نتاع الوليد الشرقي باهيه اللي هو لل CV نتاعو هو وال carrière هو اللي نحن كتونس ك fédération ما عندنا ما تنفعنا، ما عندنا ما تنفعنا. مش بيجيب لنا حتى médaille يا شرقي وغير شرقي زاده، وحتى واحد باش يلعب من تونس مش يجيب لنا médaille. Donc ما شو منفعتنا نحن من ال qualification هذه؟ ما عندنا حتى منفعه. باهي اللي هو OK، يعطيه الصحه، il a récolté les fruits de ses sacrifices طفل، لا اكثر ولا اقل. Donc ما نهولوهاش بربي الحكايه، ما نعملوش منها معناها كالعادة احنا مانا number 1 في تهويل الامور و bravo champion، félicitations ودرا شنو، number 1 في الدربيك ولا ال terrain. ال terrain، ال terrain، كي نهبطوا نلعبوا في ال terrain ما ثم حتى شيء. يا نسينا، نسيت يا اخي، نسيتوا الجمعه، الجمعتين اللي فاتوا، الكارثة اللي صارت هذيك في مصر؟ هزوا الصغار هذوكم 14 et moins، ما جبنا حتى titre، ما جبنا حتى titre. مصر هزت زوز والمغرب هزت زوز وتونس روحنا بالكور. ولا qualification championnat d'Afrique وال junior وال cadets وال minimes، يا ودي ماكلين ترايح في كل شيء. شنو توا الخراب هذاك اللي تسببتوا انتم فيه؟ توا عندكم عام ونص، تحب توا معناها تخلفوا بعزيز دو اسمه بمعز الشرقي؟ لا لا لا، معز الشرقي باهي اللي هو كما قلت ال carrière نتاعو. بالنسبة لي نحن راهو ما عنده ما ينفعنا ال qualification نتاع الشرقي، ولا واحد فيهم باش يجيب لنا médaille olympique. وكان واحد فيهم باش يجيب médaille olympique نبطل امه وين التنس ونبطل اللايفوات ونبطل كل شيء. باهي ناس معناها سي OK. لا يا خويا، لا لا، انا اعطيت راي، شو نحترم الناس. انا راي راهو ولادنا ذوما بعاد برشا عن ال niveau، بعاد بعاد. تفرج في سينر، في الكراز، تفرج في سوايتيك، c'est un autre palier خويا. مازلنا ما جوارتنا مش يلعبوا في التنس، مازالوا يلعبوا في التنس معناها شوية شوية وكاو. عندك شيء عندي به. Le point الاخر اللي باش نحكيو عليه اليوم، فما واحد خزر لي قال لي: يا سي ماهر، شبيك انت خرجت لبرا وليت تتكلم؟ كي كنت في تونس، سامحوني، كي كنت في تونس ما تكلمش، شبيك خرجت برا وليت تتكلم؟ يا ودي نحن كنا نتكلموا من قبل، يهديك ربي، كنا نتكلموا من قبل، كنا في fédération نتكلموا ونقدروا ونتعاركوا مع بوشلاكه وتعاركنا مع سي هيكل، وهاوكا بوشلاكه حي وسي هيكل الاخضر حي، وتو يقولوا لك باهي. ونختلفوا في les avis، شنو نتكلموا، معناها on n'est pas d'accord sur plusieurs choses dans la fédération من قبل، مش من توا. ولكن نعطيكم exemple صغير، سي يوسف ميلاد، نوجه له تحية كبيره، اللي هو صديقي وعندي معزة معناها كبيرة بيناتي انا وياه، 10 من اللي كنا نلعبوا. سي يوسف ميلاد كي كان في تونس عدى stage تاع formation تاع les entraîneurs، قيد كيما الناس الكل عن طريق ال fédération، وعملوا stage في المستير ولا وين، في اوتيل، جابوا واحد فرنساوي عمل formation les entraîneurs. انا مانيش حاضر وقت، وهاكا les entraîneurs شاهدين حاضرين. هذه اجابه على السيد اللي قال لي شبيك خرجت من تونس وليت تتكلم. باش نقول لك علاش وليت تتكلم خرجت من تونس. كي كملوا stage تاع formation، اخر ما يوفى stage، يجي ال formateur هذايا وتجي رئيسة الجامعه، يعطيو les diplômes تاع ال participation تاع les stages، يفرقوهم على les candidats، الناس اللي حضرت في ال stage هذاك. جات رئيسة الجامعة دخلت السالة، بحذاها الفرنساوي هذا اللي هو يعمل في ال formation. خزرت في السالة تلقى سي يوسف ميلاد قاعد في الطاولة. هذا سي يوسف ميلاد اللي هو كان مدير فني وقت معين في ال fédération وكان entraîneur وخدم مع ال fédération، ولكن يعطي في رايه وينقد في برشا حاجات، ومن حقه يعطي في l'avis نتاعو. خزرت رئيسة الجامعة هكا، شافت يوسف ميلاد قاعد في الطاولة، قالت له: انت هز دبشك واخرج. وتوا حاضر ميلاد، توا يخرج ميلاد ويحكي الحكاية. قالت له هز دبشك واخرج قدام العباد بدون حتى سبب. قالت له انت، قالوا لها، خزر لها الفرنساوي بهت مسكين، جاي من برا، mentalité اخرى، واحد يلقى واحدة مجنونة بحذاه. قال: اش بيك يا مدام؟ فما علاش تخرج فيك؟ هذاك من اعز les entraîneurs اللي عندي في ال stage. قالت له: ليه؟ هذاك يسب في الجامعه. يعني الجامعة واحدة هي عندها روح وبدن وساقين ويدين وعينين، الجامعة حيوط، راهي الجامعة حيوط. هو مش يسب في الجامعه، هو ينقد في ال politique نتاع الناس اللي تسير في الجامعه. شو يسب في الجامعة هذه؟ ولا لغة تحكي فيها. قالت له هذاك يسب في الجامعه، وهو خرجته قدام les entraîneurs الكل، قدام المدربين نتاع تونس الكل، خرجته من الساله و les entraîneurs يتفرجوا، ولا واحد ولا مدرب وقف وقال لها: يا مدام، ايش قاعدة تعمل انت؟ انت عندك مشكلة مع الشخص هذايا يا سيدي، اعطيه، هو عدى معنا توا زميل، اعطيه ال formation نتاعو وبعد فوت مشكلتك لبرا. شنو جايتها في ال cérémonie تاع الواحد تعمل الراجل يخرج لبرا؟ بانا مناسبة يخرج لبرا؟ كلهم les entraîneurs كلهم ساكتين هكا يسمعوا فيا. كان فيه واحد فيكم راجل، انتم يا مدربين تاع تونس، يخرج واحد ويكذبني، يخرج واحد ويكذبني. طردت الراجل من السالة. وبعدين يقول لك: سي ماهر، شبيك تتكلم؟ كي خرجت لبرا وليت تتكلم. هذوما عباد لازم نتكلم عليهم انا؟ مع كل احتراماتي للناس اصحابي الاعزاء، ثم ناس راهو عندهم مواقف ونعرفهم مليح ونوجه لهم تحيه. نحكي على majorité، راهو هذم des entraîneurs واحد يتكلم عليهم؟ هذم ناس زميلهم يخرج قدامهم في الساله، طردوا رئيس الجامعة بدون حتى سبب. شكون قيدوا هو؟ راهو شيء يوقف المخ. هي ال liste نتاع les entraîneurs شكون يعملها؟ شكون يفاليديها؟ ال fédération، وتقيد عن طريق ال fédération. انت قيدته وانت كان عندك مشكلة معاه، ما تقيدوش من الاول، ما تقبلوش، قولوا ليه يا سيد هذا وما يدخلش ال stage. الراجل عمل stage جمعه كاملة ولا 10 ايام، في الاخر جي اخر نهار طردوا من الصاله. هذه مدام سلمى المولي، رئيسة الجامعة التونسية للتنس، ويقول لك شبيك تتكلم كي خرجت من تونس؟ شبيك ما كنتش تتكلم الداخل؟ معناها انتم عباد باش نتكلم معاكم انا وقت اللي انا بحذاكم غاديك خي تتمنيكوا عليا ولا شنو انتم؟ وانت عديت ال level 3 وتوا وليت تتكلم بعد عديت ال level 3. والله شيء يضحك des entraîneurs. والله توا باش نعمل live كامل على المدربين. وهكا سي عادل ابراهيم يسمع فيا، وتوا نعملوا ان شاء الله live على المدربين. المدربين بتاع تونس هذوما، bien sûr حاشا اربعة خمسة من الناس، capucin في يده، سيجارو، ويحاوس في ال couloir بتاع ال terrain ويبدل في ال exercice. اقلب اقلب croisé، بدل بدل parallèle. ناس تريني capucin وسيجارو ويمشي في ال couloir ويريني في التنس، مدرب وياخذ في الملايين. وتتعارك عليه المرسى وال TCT وصفاقس والسماء والوطا. هذوما des entraîneurs تاع تنس. شنو عمل؟ شنو ال CV نتاعو؟ شنو carrière و ك joueur؟ شنو كون؟ بح ثم حتى شيء، كله كلام و bluff، والساعة ب 100000 وال privé ب 90 دينار، ولا ساعة entraînement، ربع ساعة يلم في الكور الطفل، وربع ساعة متخبي على الشمس تحت الشجره، وربع ساعة يمشي لل parents بربي خلصني. يا ودي راهو كوارث les entraîneurs تاع والله يصح عليكم. والله انا كان يجي في يدي ال pouvoir في تونس ونشد ال fédération، والله يا les entraîneurs تاع تونس militaire، اقسم بالله militaire، والله militaire. والله تعرفوها militaire كل منقالة، تعرفوها منقالة نتاع شو اسمها، كامبريدج ولا شو اسمها، تن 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 تن، كل منقالة اللي يعمل هكا ولا هكا الاعصاب. ولا تنوريكم، استنى بركة تيح في يدنا ال pouvoir وناخذوا ايه نستحقوه، اقسم بالله ما نمشيكم على المقالة. توا كلها ساكته les entraîneurs، كلها خايفة وكلها ترعش. والاخر entre منهم entraîneur كلمته قلت له برا تحبش تعمل live؟ قال لي سي ماهر انا spectateur، نعمل سوتيان، انا نعمل سوتيان، مشجع ولا لي شو اسمه بشكوته نتاع ال virage تاع l'Espérance. entraîneur soi-disant، زعما entraîneur و ancien joueur ودرا شنو. قال لي انا spectateur، يصفق، يخدم يصفق. اعطي رايك يا صاحبي technicien، اعطي رايك يا خويا. حتى كان انت مع الناس هذوما ما يصيرش، ما ثم حتى مشكل. احنا خرجنا هكا ناس مع ال fédération، شو مشكل؟ اعطي l'avis. لا، ما يحبش يعطي l'avis نتاعو، قال لك انا نعمل نشجع ندربك، اختصاص دربيك به. والصبابه واللي راني في ال terrain اللي يركزوا ثم des entraîneurs عينيه البرة من ال terrain اكثر من الجوارات في ال séance، شكون جا وشكون دخل، والرئيس جا والاخر trésorier دخل، والاخر parent قال ال parent الاخر. يا ودي شيء يهبر. صح عليكم ولا صح عليكم؟ هاني قلت لكم استنى استنى، تو تتيح المولي وتجي في عنا هكا، ان شاء الله ان شاء الله تجي في عندي هكا شوية pouvoir، والله يا les entraîneurs تاع تونس ما نمشيكم على السكه. به نجيو توا les parents. انا ما نلومهمش برشا les parents الحقيقه، خاطر ديما ال parent ما تنجمش تلومه على خاطر ما يعرفش. ما تنجمش تلوم انسان ما يعرفش، يجهل الحاجة هذيك، معناها ما هذيك حد فهمه، لازم شكون يوجهه، لازم كيما ال joueur. انا ما نلومش على ال joueur، نلوم على l'entraîneur تاعو، هو اللي يعلمه، هو اللي يوجهه، هو اللي يعطيه معناها les directives. لكن شو يا بارونيت، من حقك باش تحلم باش ولدك يولي لك champion، من حقك. مش كان في التنس، في القرايه، في التنس، في حياته بصفة عامه. و parent في تونس اليوم يدخل ولده للتنس، يشوف في ولده un futur ملك جزيري وبنته une future Ons Jabeur، et vous avez le plein droit. لكن شو، اسمعوني مليح، اسمعوني، في الحياة ما تنجمش معناها ما نجموش الناس الكل نكونوا طبة والكلنا محامين وكلنا نخدموا في النازا. Il faut être un peu réaliste dans la vie. ولدك كانوا باهي وعنده les qualités وعنده ال potentiel و il progresse، tant mieux. اذا كان ولدك ما تحسنش، حط ساقيك في القاعة وسبيتا سبيتا، ما دخلهاش بعضها الدنيا. ما عندنا بارونات احنا في تونس، ولده يخسر ولا بنته من هنا، ال club كامل يدخلوا بعضه، club تاع تنس يدخل امه بعضه خاطر ولده خسر. ايش نعملوا له؟ خسر، نعرفوا نلعبوا في بلاصته واحنا هكا عنده raquette في يديه و adversaire قدامه، كانوا بيت يوري شنو عنده. Bon، il n'a pas fait une performance، يمشي يخدم على روحه، يمشي يخدم على روحه، يتريني، يحسن مع donc il n'a pas le niveau. OK، c'est pas la peine de faire le bordel dans les clubs. Donc حطوا ساقيكم شوية في القاعة وسبيتا سبيتا، واحدة واحده. البارونيت نتاع تونس راهو ثم برشا زاده منكم انتم، راه خاطر انا اللوم زاده في les entraîneurs. حتى l'entraîneur زاده شنو ال situation نتاعو في تونس؟ il a contrat، لا CNSS، لا directeur technique compétent يتلهي بيه، لا شو اسمه يخلص معناها تحت حيط، شهريته ياخذ فيها espèces تحت حيط، تقولش عليه خدام حزام، البارونيت تتحكم فيه، ولا ثم مسؤولين تدافع عليه. هي قدش منه زاد المدرب. يا ماكم انتوما زاد اخويا، صلحوا رواحكم شويه. Parent entraîneur في تونس يحكموا فيه les parents، اربع خمسة بارونات يهزوا بعضهم يمشيوا للرئيس: لا ذا نحبوه، لا ذا ما نحبوهش. هكا ولا في classé يتنحى هذاك ولا يستنى شويه، في اقرب فرصة يمشيوا يبدلوه يجيبوا واحد اخر. بارونات سير في التنس في تونس، هي تعرف معناها البارونات هذوما يعرفوا المدربين ويفهموا في التنس ويعرفوا شكون ال technicien وشكون مش من ال technicien وشكون اللي عنده CV وشكون اللي ما عنده CV، ويعرف ولده وفاهم ولده شنو يستحق وشنو ما يستحقش. ولاو هذوما كلهم توا عباقرة التنس وهما يسيروا اليوم في التنس في تونس. شكون مسؤول على الوضع هذا؟ الجامعة التونسية للتنس، الجامعة التونسية للتنس. حتى ليه حتى شو كلامي راهو مش les entraîneurs بركه، حتى les parents، الكل الكل، النظام النظام. انا كان تجي في يدي السلطة في تونس الكلكم النظام، اللي يعمل هكا ولا هكا لا صار يزي خويا. شو يا ودي chute libre راهو تنس، عامل هكا طيارة خاطفينها، خاطفتها المراة هذيا وماشية بها في السماء ولا عارفه روحها في ماشية ولا عارفه direction ولا ثم كيروزين ولا ما ثماش كيروزين، ماناش عارفين. نطيحوا في بحر، نطيحوا في océan Atlantique، نطيحوا في غابه، ماناش عارفين وين ماشيين. التنس في تونس طيارة مخطوفه واحنا ماناش عارفين رواحنا فين ماشيين. البارونيت شابه على اليمين، les entraîneurs هكا كل واحد يفلح كيما يحب، les présidents هذوكم معناها هاكم ساكن يهزوا في ريوسهم ويسبطوا وهكا. ولا وين الجامعه؟ ما ثماش réseau، ما ثماش réseau سيماه به. والسؤال الكبير اللي طرح نفسه اليوم: يا سي ماهر، شكون باش يشد لنا بعد سلمى المولي؟ تي توا معناها انت تحكي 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 تحكي، شكون باش يشد لنا بعد سلمى المولي؟ وانت شبيك تشد في سلمى المولي؟ شبيك انت اللي سي ماهر؟ نقول لك حاجه، انت الهدف نتاعك عندك مشكلة مع مدام سلمى وتحب تنحي مدام سلمى المولي هي كهو. يا سيد، الهدف اللي قلته انت توا كونه انا نحب نحي مدام سلمى المولي هدف تافه تافه. تحب نقول لك علاش تافه؟ خاطر الهدف نتاعي كونه نعملوا fédération صحيحه sur des bases solides باش ما تجيش وحده كي المولهي تركب علينا. فهمت شنو هو l'objectif نتاعي؟ نعملوا fédération قوية باش ما تجيش وحده كي المولهي تركب علينا. يا ودي المراة حتى روحها رئيسه مدى الحياه، هتلر يا صاحبي. يا ودي التنس هذايا راهو في تونس لعبه les bourgeois. يا اخي معناها normal انتوما المحامي محامي والطبيب طبيب و l'homme d'affaires homme d'affaires و l'avocat avocat، وتحكم فيكم مراة تحط روحها رئيسه مدى الحياه. يا خيبه المسعى، والله يا خيبه المسعى. كان انتم يا جماعة التنس يا soi-disant vous êtes des gens intellectuels و vous êtes des gens معناها هكا d'un certain niveau، تركب عليكم امراة كيما ذي مدى الحياه. يا سعد قرايتكم وكاو، يا سعد قرايتكم يا جماعة التنس. عاد ال boxe خير منكم ولا ال lutte ولا شو اسمه الاخرى العبار ولا خير منكم. به اخر نقطة باش نحكيو عليها اليوم. كلمني واحد زاد قال لي سي ماهر، برشا تليفونات جاتني خاطر ما رمضان ما عملتش برشا فيديوهات وكل، donc كان نجاوب فرد مرة على les questions. قال لي سي ماهر، فما حاجات عملناها باهيه وفما حاجات ما نجحوش في ال fédération، وناخذوا الحاجات الباهيه ونحاولوا معناها نبني وما نطيحوش كل شيء ودرا شنو وكل الكلام هذاك نتاع. هو حر يعطي في رايه وفما برشا ناس يوافقوه راهو. انا الحقيقة مانيش مع الكلام هذا، انا مانيش مع المحافظة على النظام الموجود في ال fédération، انا مع تغيير نظام الجامعة وتغيير معاملة الجامعة مع النوادي. هذاك الكل شفت اللي قاعد صاير، هذاك الكل لازم يتفسخ، الكل بالكرشان، الكل يتنظف بالكرشان. جامعه مبنية على راس كلب، والله fédération مبنية على راس كلب يا اخي. حتى اللي كانوا قبلها يا اخي بالكش كانوا ملايكة راهو. يا ودي غير تحب لي واحد لايفوات لايفوات، انا باش نحكي خنات على ال fédération راه لايفوات لايفوات. انا مع تغيير نظام الجامعة التونسية برمته. شبيك؟ Fédération تحكم فيها سكرتيره، سكرتيره اللي هي بال paille تبلوك. يا سكرتيره نتاع ال fédération، يا مدام هند، يا مدام هند، يا اخي بنا حق انت تبلوكي في العباد؟ هذا يا مدام هند تاع ال fédération، السكرتيره، شاد ال page Facebook تاع ال fédération. كل parent ولا كل joueur ولا contrôleur مسكين يعمل commentaire حتى باش يستفسر ولا فيه شويه critique، تبلوكيه وتفسخوا. يا مدام هند، يا اخي بالكش page تاع fédération مش تاع جد بوك، راهو page تاع fédération مش نتاع جد بوك باش تفسخ انت العباد. يا ودي ناس يبعثوا لي des commentaires: يا سمير راهو بلوكيوني، يا سمير راهو فسخوني. شي الحال هذا فيك يا هند ولا شو اسمك؟ يا بنتي كان معاش عينك بال fédération برا اخرج، واقف عليك انت ال fédération. ناس ما تحشمش، ناس ما يشحموش، معناها لا حشمه لا شعره، ويقول ايش بك تتغش. شو يا اخي هذا؟ شيء يهبل يا معلم، مش يخشش هذا يا سيدي. يا اخي قبل ما نكملوا عندي خويا entraîneur، سي امين، entraîneur ميمون معروف في ال TCT. اخر مره مشي ال fédération باش يقيد في formation تاع مدربين، ما عنديش برشا الحكايه. بالزهر لقى رئيس الجامعه غادي. عسلامة مدام، شنو احوالك ميمون؟ ça va؟ لاباس؟ اش حاجتك؟ قال لها مدام نحب، عندي formation، نحب نشوف، نحب نقيد فيها كان نجم معناها الكل. قالت له يقول لخوك يقيلنا، قول لخوك يقيلنا. هذا رئيسة الجامعة تقول في الكلام لخويا. انا والله ما حبيتش نحكيها الحكايه راهو، غير ثم شكون كبش فيا قال لي بربي احكيها. هاتو نحكيها ما يصيرش. خزته رئيسة الجامعة قالت له قل لخوك يقيلنا. يا مدام ايش دخلني في خويا؟ يعني هو انسان وانا انسان، كل واحد على روحه. هو مدرب، كان عنده les critères باش يعمل formation اقبلوا، كان ما عندوش قول له سامحني ما عندكش، صباح الخير. شو معناها قول لخوك يقيلنا؟ يودي راهو عندنا président حاشيكم حتى من البهامه بهامه. يعني انت حتى كي جيت ذكيه شويه بتطفي الضوء، ما تقول حتى شيء وما تقبلوش، مش تقول له قول لخوك يقيلنا. يا ودي راهو مراة تحكم في ال fédération، والله عطريه لا تنجم تحكم فيها، عطريه عطريه عطار ما تنجمش تحكم فيه، تشد الجامعه كامل 11 سنه يا ابو قلب. ويقول لك بعد سمير لي ودري شنو وعادش بيه ولا لا لي ولا لا لا، قريب باش يقوم يغني. توا خرجت مراة هذيا جات في جلسه عامه قالت لهم انا باش نجيب مدير فني فرنساوي في جلسه عامه. اليوم ما عندناش مدير تكنيك، وين المدير الفني الفرنساوي؟ Le directeur technique français طلع caméra cachée. ولا طلع caméra cachée، لا فما لا مدير فني ولا حتى شيء. وين المدير الفني؟ مش قلت جيب لنا directeur technique؟ علاه ما جايش directeur technique؟ جاي في conteneur؟ يا ودي راهو شيء يهبل راهو. لليوم ما عندناش مدير فني في ال fédération. ويقول لي بعد عادش بيه ودري شنو وسيمير و normal normal، اي normal، كل شيء normal. اي به قبل ما نكملوا خويا ال live تاع اليوم، اهلا غسان، اهلا بسليم. ايوه اهلا سليم. به قبل ما نكملوا اليوم يا جماعه، روميو bonsoir، روميو bonsoir، oui merci. به اخر حاجه نكملوا بها اليوم، فما ناس برشا ناس في تنس في تونس ساكتين ساكتين يتبعوا في الموجه. هاتا يميل يميل مع الريح. اي كان الموجه هكا يمشي هكا، كان الموجه هكا كل يعني في ال surf، عرفتها؟ والله كيما نحكي معاك، يتبعوا في الموجه و il est prêt باش يبيع les principes نتاعو باش يركب، اعطيه يركب على الفلوكه، هو يحب يركب في الفلوكه الرابحه. هكا هو توا سي غسان بن عيسى، سي ال vice-président نتاعها هذا، ما قلنا لك يا سي غسان بن عيسى، كان تحب تشد ال fédération اخرج اتكلم وقول لنا، اعطينا رايك. شنو هو المانع كي تخرج تتكلم؟ شنو هو اللي يمنع فيك؟ اذا كان انت tu n'as pas le courage باش تخرج حتى تتكلم باش تشد انت ال fédération، معناها tu vas معناها كيفاش يقولوها exceller معناها avec cette fédération وتحل مشاكل التنس في تونس وما تعسر على اجيال واجيال في لمح من البصر. يخرج يتكلم يا خويا، ورينا، اعطينا شنو ال projet نتاعك، كيفاش ترى التنس، شنو قاعد ساكت انت؟ توا عندك vice-président ومطفي الضوء. اخرج اتكلم يا خويا. ميل مع الرياح، ريض شويه، ريض، وخاطر باش تراسيلك عالشط، باش تراسيلك خويا عالشط. باهي، اللي عنده حاجة قبل ما نكملوا ال live يتفضل خويا، يتفضل يسالنا، يتفاعل معانا. امين، صحة شريبتك امين. Les deux points اللي باش نكملوا بيهم اليوم هو شو؟ فما شكون سالني قال لي: سي ماهر، شنو هو السبب؟ معناها اختارنا تو من سلمى المولي والكل، نحكيو stratégiquement، شنو هو les deux points faibles اللي خلاو التنس في تونس في المستوى هذا تاع اليوم؟ شو عندكم؟ حاجتين. اول حاجه، عندنا fédération غنية عندها برشا فلوس ونوادي فقراء، بالضبط كما هي عامله كما وديع الجريء. شكون يدبر عليها؟ هي يدبر عليها نتاع ال foot هذاك اللي كان. donc عملت une fédération قوية وعندها برشا فلوس وال clubs كلهم فقاره مساكن، clubs كلهم لهنا à part club ولا اثنين كلهم مساكن، لا نجم يعمل terrain، نجم شهرين تاع الصيف يبدا يلوج كيفاش يخلص les entraîneurs نتاعو، يقرقش كيفاش يجيب كور. الكلوبات الكل هنا، وهي عامله ال système هذاك بالعاني باش تبدا ترشق في الفلوس، وهي هكا تتصدر على عرش السلطة والناس كلها معناها خدامه تحتها هي. هذايا ال point اللي خلى ال fédération وخلى التنس يتيح اللوطه بالطريقة هذه. الحاجة الثانيه، اللي الادارة الفنية ولا le volet technique ما تعطاش للناس les vrais techniciens، les gens du métier. جابت ناس موالين لها، صبابه نتاعها، يهزوا لها في الكلام، يجيبوا لها في الكلام، يسمعوا كلامها، يمشيوا بالاوامر نتاعها باش تخدم هي كيما تحب. تعيط لولد فلانه وهي تعطي الليسته، وولد فلتانه وصاحبها. يا ودي وصلنا joueur دخل يترينا في centre ITF اللي ما في pôle ولا شنو fédéral عملته في سوسه، وصلت دخلت joueur بالتليفون. parent هز التليفون وكلم رئيسة الجامعة قال لها دخل لي بنتي. عن طريق شكون؟ bien sûr دخلت له بنته بالتليفون. يا ودي شيء يهبل راهو. وبعد يقول لك معناها هي عادش بيه ودرا شو ودرا شو، شي عادش بيه. يا ودي وصلنا في مستوى معناها on a touché le plafond يا معلم، مسينا القاعة. انا بيت كيفاش انا بربي وخطابي لل présidents العقلاء ورؤساء النوادي اللي مازال عندهم عقل، يهديكم ربي اسحبوا ثقه، اسحبوا ثقة قبل ما تهبط عليها ستاكا من الوزارة ولا من عش منين، راهي باش تجيبها على برا. قلت لكم راهي قريب تتنحى. اما انا نحبكم انتوما خاطر مش حلوه، انا نحبوا نحيوها باقتناع، نحب الناس تنحيها ويكونوا مقتنعين. يا présidents des clubs، اسحبوا الثقة من المكتب الجامعي وخلينا نمشيو نعملوا انتخابات اخرى. تي عليه هكا؟ تي علاش الحالة التعيسه هذيا؟ شنو هالجامعه ذي الميت حي يا معلم؟ fédération لا تفهم موتى ولا حيين، وكل شيء camouflé، وكل شيء ما تفهموش كيفاش، وكل شيء لا فما حاجة واضحه، لا فما حتى شيء. ماستير الاخراني ذي يلعبوا في ماستير في قرمده ولا في رمضان. ثم واحد يعمل ماستير في رمضان، تو نحكيو عليه هذاك الماستير هذاك، الكارثة الكبيرة عاد. الكارثة الكبيرة اللي حطمت بركة التنس هو الماستير اللي عملوا سي بوشلك. وكل ماستير وكل ماستير وكل ماستير، هاك الصغار يعلم بهم ربي. وكل بارونات كل مهبله يحسبوا في ولدي طلع، ولدي هبط، ويا barrage، هاو درا شنو، هاو numéro 1، هاو poule A، هاو poule B، وهاو رمضان. تعمل مستي في رمضان، الناس صايمه، يعلم بها ربي، نستعمل في navettes. كانوا اقسم بالله ربي يستر، نهار تصير لنا كارثة نحن في التنس، يموت لنا parent ولا وكل عام واحد عمل لنا accident، شوية اللي مشى فيها وولده. شنو المهبله ذم؟ تي ماستير يا ودي تلعب في l'ATP، في ال WTA، جماعة professionnels يعملوه مرة في العام، اخر العام يعمل لك ماستير. منين جبتوا هالماستير هذا يا زي بوشلكه؟ منين جبت امه هالماستير؟ صغار، سايب صغار تلعب، سايب ويلعب normal، tournoi tableau en ligne، match ضعيف، ماتش سير، ماتش قوي، خليه يتعلم cours de formation. شنو جاب لي 8 10 جوا صغار هذوما باش يوليوا ابطال؟ ها عندنا 6 سنين، 7 سنين نعملوا في الماستير. هي شنو صورنا منه؟ ترى شنو النتيجة نتاع الماستير؟ هاكم شفتوا ال résultat. نمشيو ناكلوا تريحه من المغرب، من المصاريه، من Sud-Afrique، كل واحد يجي يركب علينا ويتعدى. هذه نتيجة سياسة هل المدير الفني، الكارثة الكبيرة اللي كان يخدم في ال fédération وتوا مازال يساوي في ال fédération. احنا عندنا توا مدير فني في الجامعة بال satellite، يخدم بالتليفون. هو واحد entraîneur في ال centre نتاع في سوسة ويساير في الجامعة بالتليفونات. يا معلم شبيك يا ولدي؟ جماعة واحد كيفاش يقولوها، intelligence artificielle، والله intelligence artificielle. صنعوا لنا بوشلاكه اخر. يا مدام، كي انت غايدك بوشلاكه، قول انت شو اسمه موسك، ايلون موسك، يعمل لك بوشلاكه artificielle robot وحطه في ال fédération غادي، خلي يسير لك ال fédération. يا ولدي حالة حالة برا حالة. خلودة، شنو احوالك خلودة؟ ça va؟ شنو هي امورك خويا؟ اي Club Africain، سي رؤوف معالج، سي رؤوف معالج قال لك: la meilleure réponse aux imbéciles, c'est le silence. بربي سي رؤوف معالج، لا اله محمد رسول الله. ربي يهديك يا سي رؤوف، ربي يهديك. تلاقي في ولدك، تلاقي في ولدك، وتو في وقت معين بي تو نحكي معاك مليح مليح، خاطر عندنا حاجة في القضاء. تو في الوقت الباهي تو نتلهي بيك شوية سي رؤوف، خاطر apparemment ما تحبش تشد بلاصتك، وانت راجل كبير وانا نحترمك الحقيقة ونحترم صغارك، لكن انت apparemment مازلت ماكش، لازمك شوية ساعات. الله غالب، سبحان الله، تعمل له؟ ترى راني سكت، ما نحبش نتكلم، راني سكت. ربي يهديك وكهو. خلوده يا باهي، عايشك يا خلوده. Club Africain، Club Africain هذيك عاد تحب لها سوايع وسوايع. Club Africain سوايع وسوايع، ما يصيرش نخدموا ب Club Africain. Club Africain بربي كلمة عن النادي الافريقي، جمعيتي وكل شيء. رئيس النادي بتاع النادي الافريقي قال لك، سمعته اخر مره، قال لك اي سي رقيق، OK نحكيو شوية على les entraîneurs قبل ما نكملوا. قال لك الرئيس تاع النادي الافريقي، خلاص سمعته اخر مرة يتكلم، قال: انا انتخبوني 3 ملايين. رئيس النادي الافريقي هذايا، الكارثة اللي شاد توا النادي الافريقي، قال لك انتخبوني 3 ملايين. يا ولدي ما انتخبوناكش 3 ملايين يا سي العلمي، احنا حطيناك رئيس النادي الافريقي خاطر ما ثم حتى حد وكاو. حبيت نصلح لك المعلومه، راهو جمهور النادي الافريقي حطك غاديكا خاطر ما لقى حتى حد باش يشد ال club، باش تخليه فارغة يضحكوا علينا l'Espérance و l'Étoile وال CSS، ياك حطيناك رئيس هكا. مشيش تضربك الدغديغه في مخك، مش في بالك احنا مقتنعين بيك وانتخبناك 3 ملايين. donc نحيها من مخك هذايا وحط شوية ساقيك في القاعه، راك ماشي في ثنيه غالطه باش تهزنا معاك في هاوية. صحيح، très très bien، parce qu'il n'y a personne, on met une personne. برافو خلوده، عايشك. سي حسام عندك حق خويا، عندك حق. جبد على قال اعطينا رايك في les entraîneurs algériens. les entraîneurs algériens، صحيح احنا عندنا برشا مدربين جزيريه في تونس، وقال اولادنا البرة والجزيريه قاعدين في تونس. والله شوف، انا مش على les étrangers حتى، خاطر فما حتى des Africains مش كان les Algériens. انا بالنسبة les entraîneurs étrangers، انا je suis pour. وش نقول؟ نقول ال terrain وال performance هي اللي تحكم. ال terrain وال performance هي اللي تحكم بين المدرب، que ce soit تونسي ولا جزيري ولا africain، ما عنديش فرق معناها بيناتهم. بالعكس، الجزيريه وخيالنا وكلينا معاهم البارح وفما فيهم القدم برشا. صحيح، في الموجه الكبيرة نتاع les entraîneurs الجزيريه جاي فيهم الخايب والباهي. فما الباهيين يعرفوهم الناس وكل شيء وما شاء الله عليهم وعطاو plus معناها للتنس في تونس. وفك c'est normal، في وسط الموجه ساعات يجيوك معناها ناس ما يصلحوش، فهمت؟ وعملوا برشا عمايل في برشا des clubs وعندنا عليهم projet. هو normalement ال fédération تنظم. راهو علاش قلت لكم راهو fédération normalement راهي تنظم ال secteur، تنظم ال secteur تاع les entraîneurs. وكي تجيبوا étranger لازم يكون عنده un certain niveau وتشوف شنو ال carrière نتاعو، يتعدى بال fédération، ما ينقصش من الغادي الغادي. يعني فما برشا امور لازم تتنظم. الدنيا مسيبه هكاك يا ودي، شاطح باطح. يهمها هي في entraîneur algérien يا ودي، يهمها هي تقعد رئيسه. انا فهمت حاجه، استراتيجية نتاع سلمى المولهي تقعد رئيسه وكا، ولا يهمها في les entraîneurs algériens ولا tunisiens ولا عمار بالزور. هي ال politique نتاعها اللي تخليها تقعد présidente، هذيك ال politique نتاع المولهي، ما عندها حتى استراتيجية. بالنسبة les entraîneurs، bien sûr هذوكم ان شاء الله normalement il aura un projet pour معناها organiser tout le secteur نتاع les entraîneurs، que ce soit les étrangers والا توانسه. ولكن نوجه تحية كبيرة لاصحابي وزملائي les Algériens، que ce soit اللي في تونس ولا البرا. مرحبا مرحبا مرحبا. ايوه، OK، باهي خويا، باهي. Khaled, j'aimerais bien avoir ton avis sur le staff technique de Ons Jabeur. A-t-il besoin de renouveau pour qu'elle puisse passer à notre palier؟ والله برشا كلام تقال خالد على أنس. انا je pense que شوف أنس جابر ما يسالش، مادام يعطيك الصحة خالد كي جبت الموضوع. بالنسبة لي أنس جابر، باش واحد يحكي على أنس لازم يعرف l'historique نتاعها ملي هي صغيرة لين وصلت تو، باش نفهموا la personne ونحكموا على ال choix نتاع staff technique نتاع أنس وشكون يمشي معاها وشكون لا، ونفهموا طبيعتها. ثم ناس ما تعرفش أنس. أنس البرا من ال terrain راهو محلاها وتفدلك وصاحب الجو والكل، لكن في وسط ال terrain راهي c'est autre chose. c'est une joueuse qui est un peu difficile à gérer. مش اي entraîneur يتفاهم معاه. رينوها برشا les entraîneurs اونس راهو، توانسة وجزيريه، مغاربه، فرنسيس، تلاين. مشات l'académie نتاع جوستين هنا، مشات عملت عام في روسيا دولي ورجعت، ça n'a pas marché. برشا رينوهم ما نجحوش معاها اونس. ولهنا نحب نوجه تحية خاصة العصام الجلالي، اللي هو انا à mon avis l'entraîneur الوحيد اللي نجم يخلق le cadre adéquat باش اون جابر تنجم تخدم، وهذاك علاش عملت les résultats الكل الباهين مع عصام. الى معناها ونزيدك زياده، اذا كان خالد انس اكبر غلطه تعملها انس في carrière ها نحي عصام. انا هذا رايي راهو، خاطر راهو كلام ساهل، راهو بدل وجيب ودرا شنو، لكن في ال terrain راهو c'est pas facile. الناس تتكلم لكن ما تعرفش ايش قاعد صاير في ال terrain. donc les gens ils parlent par affection، par amour الانس، بالمحبه، معناها يقول لك المتفرج فارس، لكن الواقع انا نعطي فيك راي، نعطي راي: عصام ما لازموش يبعد من انس، وانس ما لازمش تبعد من عصام. اذا كان le couplage هذايا معناها تكسر، انا à mon avis c'est faute كبيرة باش تعملها انس في carrière. تبقينا ال renforcement تاع staff وال revoir peut-être ال calendrier، revoir beaucoup de choses، هذيك bien sûr c'est à revoir. وهذيك خدمتهم هما ك staff technique، لازمهم يحاولوا يعملوا une programmation، une stratégie beaucoup plus performante من اللي توا، خاطر ال résultat نتاعها معناها في ال période هذه صعيبة شويه. ولا محالة في البنات راهو، في البنات راهو c'est normal. في البنات راهو برشا برشا des hauts، des bas. هاك شفتوا malgré résultat نتاع اونس ال période هذه الكل، ولكن ديما في ال top 10، يوريك اللي في البنات مش كيما الاولاد. راهو البنات c'est autre chose، circuit féminin. فيه برشا des hauts, des bas, c'est des معناها des dents de scie. ساعات تلقى joueur تطلع فيسع، ساعات تهبط، ساعات تمشي تجيب صغير، ساعات ترجع تلعب، donc ما ثمش une grande stabilité. الوحيده اللي عملت شويه stabilité سوايتيك وسابالينكا شويه كهو، mais كلهم راهو قاعدين يطلعوا ويهبطوا. Qu'il manque le petit truc, je vois ce que tu veux dire, je suis d'accord avec toi. Bien sûr, il manque un petit truc, il manque un petit truc. اللي باش يعطي الانس stabilité هذيك باش تنجم تقعد في niveau عالي مده كبيره. هذا هو معناها، c'est vrai, il manque ce petit truc. خالد، انس معناها اللي عملته راهو معجزه معجزه معجزه. نحن كان معناها واحنا في ال lycée sportif، وانت تعرف، كان يقولون لو عندنا ثم بنيه باش تطلع من ال lycée هذايا باش تولي في ال top 10 في التنس، نقولوا له راك شارب حاجه ولا شبيك. Donc راهو حاجه ما تنجمش تتخيلها، راهو اللي عملته انس وعملوا عصام و bien sûr تحيه كبيره لكريم زاد راجلها اللي كان عنده معناها rôle كبير في التخيو، انا نسميه ديما le trio d'or هذايا. Donc هذاك هو ال circuit خالد، هذاك هو ال circuit، c'est pas facile وكهو c'est. وبعد فما plafond، joueur كي ياخذ في plafond معين ساعات هذاك ال plafond تاعو وكهو، peut pas aller encore plus وكهو، فهمت؟ اهلا سي رفيق، اهلا بسي نوفل، اهلا بسي هيكل، اهلا بسي هيكل. Investisseurs avec techniciens confirmés pour que nos jeunes puissent s'entraîner, améliorer leur niveau, à leurs parents. Ceci intéressant, faisait attache. سي هيكل الزغل، مرحبا سي هيكل، نوجه لك تحية. سي هيكل un parent، نوجه له تحية كبيرة وسلمنا على ال championne نتاعنا تحفونا، وان شاء الله ربي يوفقها. Il a proposé de faire une académie privée اللي تخلي les parents ils s'investissent على صغارهم، يخرجوا من structure نتاع ال club وتعطيهم معناها un élan كبير. حلوه الفكره نتاعك سي هيكل وبرشا افكار. و d'ailleurs je me pose la question، علاش اليوم في تونس ما عندناش حتى académie privée نتاع تنس؟ الوحيده هاي اونس قالت باش تعمل وحدها، نستناو، لكن علاش ما جاتش initiative من عند les sponsors، من عند les managers اذا كان فما des managers معناها في تونس، من عند les agents، من عند les parents، من عند les présidents des clubs، من عند les anciens responsables؟ علاش ما اليوم عند des techniciens aussi ما يعملوش une académie ولا deux ولا trois اللي يكون فيها يعني elle joue le rôle كيما ال tremplin، يعني بين ال club وال circuit professionnel يكون فما un point de passage ولا un tremplin اللي يعاون برشا الصغار. عندك الحق سي هيكل، je suis tout à fait d'accord. سي نوفل فهمناهم يا باهي. بربي سي نوفل وجهنا، بربي سي نوفل مادامك قريب من سي غسان بن عيسى، وصل له ال message، قل له بربي يا سي غسان كانك ناوي تشد الجامعه، نستدعاه عن طريقك انت يا سي نوفل، علمه على live يخرج يعطينا شنو برنامجه للجامعه. سي غسان بن عيسى بربي يوصل له سي نوفل، خاطر نحن لقينا صعوبات باش نجموا نتصلوا به سي غسان. يظهر لي هذوك هما les questions. خلودة، عايش خويا خلودة، عايش خويا. Bon، تبقينا بعد خلودة كل واحد ورايه، mais ديما نقولوا نحن ديما التقييم، l'évaluation تكون ديما في ال contexte نتاعها، في ال contexte نتاعها. وموضوع اخر ذكرني فيه توا خالد، راهو مش باهي تبديل برشا les entraîneurs، راهو تبديل les coachs مش باهي. تبدلوا ياسر les entraîneurs، ومره يترينا عند هذا ومره يترينا عند هذا ومره يترينا عند الاخر، راهو ça perturbe l'enfant, ça perturbe les joueurs. حكم تشوفوا حتى في le niveau، تلقى ساعات معناها joueur haut niveau كيما جوكوفيتش ولا كيما اسمه نادال، هاو بدل، مشى عمه ورجع عمه وجاب درشكون، ومشى درشكون وجاب كارلوس مويا، وكي يوحل كي يوحل يجيب عمه، وجوكوفيتش كي يوحل يمشي الفجده اللي طلعه من اللي هو صغير، خاطر هو عنده الكود بتاعه. Donc يزيو بربي تبديل les entraîneurs برشا، ولو les entraîneurs برشا يعملوا في ال commerce وبرشا يترهدنوا عليكم وبرشا قاعدين يكذبوا عليكم، ما تمشيوش معاهم برشا في الخط. شوف واحد نفس مؤمنه، واحد مدرب باهي عنده ال compétences، اخدم انت وياه واصبر معاه، وحتى كي يغلط عاون ويقف معاه، راهو هذاك اللي ينجم يخلي صغيرك ي progresse ويتحسن. Bonsoir يا الهش، صحة شريبتك الهش، ليك وحشة خويا. سي رفيق زاد موسى، صحة شريبتك وخليكم على بخير. À très bientôt في live جديد وصحة سحوركم يا خويا. Salut, ciao.